ये जो अब तिलावत होने वाली है, ये तिलावत आपकी पिछले पूरे महीने की थकावट उतार देगी इंशाअल्लाह। इस गल ते सुभान अल्लाह आखो ना। ए बार बरांडे वाले भी पूरे महीने की थकावट और आइंदा एक पूरे महीने लिए एक्टिव कर देगी इंशाअल्लाह। वल्आन अदउ मिन फजीलत शेख अल कारी अन्नबील शेख महमूद हुसैन आशूर हाफिज़हुल्लाह तआला व यरआह फलियतफद्दल मशकूरन व माजूरा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। भाई सब ऊंची आवाज़ ना दादा, तो थक तो नहीं गए आप साथी सारे? ऊंची आवाज़ से ज़रा सुबहान अल्लाह कहो। बाहर वाले ज़रा हाथ खड़ा करके सुबहान अल्लाह कहो। नाराए तकबीर, अज़मते कुरान, शेख महमूद हुसैन आशूर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء
وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر والذين لا يدعون مع الله إلها ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن إلا من تاب وآمن إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى
الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير في الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى قد أفلح من تزكى
ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم. خلاص يا شيخ راشد، انت كنت نايم فين؟ يا جوزي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام صدق الله العظيم. माशाल्लाह माशाल्लाह। मोहतरम महमूद हुसैन आशूर ने पढ़ने की भी माशाल्लाह खीर की और आपने बड़ी मोहब्बत से सुना। और ये मुझे बताओ कि थकावट उतरी कि नहीं? माशाल्लाह बाहर आने की आवाज़ नहीं आई। अल्लाह आप सबको जज़ाए खैर दे। आज के जुमा में आपकी हाज़िरी अल्लाह कबूल फरमाए। मेरे भाई इमरान को अल्लाह जज़ाए खैर दे, सज्जाद भाई को अल्लाह जज़ाए खैर दे।
افتخار بھائی کو اللہ جزائے خیر دے، آپ سب نمازیوں کو، اہل علاقہ کو اللہ جزائے خیر دے، اس مسجد کی انتظامیہ کو اللہ جزائے خیر دے، یہاں کے بزرگوں کو اللہ عزتوں سے نوازے، تمام ساتھیوں کے لیے کھانے کا اہتمام ہے۔